سالي تو الموند، اليوم جيتكم فيديو جديده وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم ان شاء الله على خير وبخير. هاد النهار الفيديو ديال اليوم جيت نشارك معكم الستيم بود. بيان سور راكم عارفينها من العام اللي داز ملي كانت خرجت، وكيف ما قلت لكم في الفيديو السابق راني كنت شريتها وكنت باغيه نشاركها معكم وما كتبش، مشات للمغرب وما كتبتش ليا، ودابا هاد العام راني عاد شريتها. وفيما كنصوب بها كان صراحه الله كنقول صراحه الله ضروري خصني نبارطاجيها معكم، حيت ضروري واخا كاينين اللي عارفينها وكاينين اللي غيكونوا حاصلين وما مازال ما عارفينهاش. وكنت ديك المره درتها كنت درت واحد الفلوق وكنت هضرت عليها، وشي وحده كانت قالت لي على البري ديالها. على ديكشي قلت علاش كانت سولاتني على البري وقلت علاش لا نشاركها معكم. صراحه الله عجبتني بزاف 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 بزاف، واخا مره اخرى كنت صوبت بها شي مره ولا جوج، واقيلا غير شي جوج مرات وما كنتش عرفت كاع بقيمتها، حيت ما اصلا كنت عاد شريتها. ولكن دابا من بحال دابا راني عاد شريتها من الاول، صراحه الله زوينه بزاف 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 بزاف، وغترحموني عليها. وجبت لكم نقول لكم ندير لكم لا ديفيرونس ما بينها ما بين هذه ما طفيتهاش وما بين لي بلاك نورمال. وهذا ندير لكم بها تجربه بسيطه. هذه صراحه الله زوينه وغادي ترحموني عليها بزاف بزاف بزاف. وشريت معاها هذا الكريم ديالها، هذا الكريم ديال هذا كي بروتيجي الشعر من الحراره وديك الشيء، كريم ديالها. و اون بليس كي هذا شعر بحال دابا اللي شعرو ناشف ما كي منين كتصوبيه، بحال دابا انا ما شعري كيكون بعض المرات ناشف بزاف كما كنقول لكم ديما، كيكون ناشف بزاف وما يمكنليش ندهنو. هذا كي ديميلور ديميلور المهم كي الشعر ما كيبقاش الشعر ناشف، اللي شعرها ناشف كي يرطب الشعر. شنو نقولها لكم سامبل كريم غير شويه فيه كيرد الشعر غير نقطه كافيه. ديك المره درت بزاف ويديا عرفتي يديا بقاو كي بحال يدير الزيت، ولكن كريم وريحه ديالو فنه بزاف. اون بليس كي هذا هانتوما شفتوا راني مصوب بها دابا كيرد الشعر بريون. عاد راني ما شريت لهاش السيروم عندي غير هذا كنديباني به حتى هذا زويون، ولكن غادي نشري لها السيروم ديالها. وهذه ب20 ديال الاورو كدير، هي 4000 ريال. كريم غير نقطه بالحق هذا راه دوز بزاف ديال الوقت، ولكن واعره زوينه بزاف. والسيروم ديالها كيدير ب 15 اورو. قريعه صغيره مازال ما شريتهاش، قريعه غير صغيره، ولكن غير نقيطه صغيره كافيه لانه مجهد بزاف. غير نقيطه صغيره كافيه. شحال هادي كانوا ملي كنتي كتشري ستيم بود كانوا كيعطيوها لك معاها مع الستيم بود. وانا منين شريتها النوبه الاولى ما عطاوهاليش مع الستيم بود، النوبه الثانيه ما عطاوهاليش مع الستيم بود، كنشريها ابار. مره اخرى ما شريتهاش، وهاد المره شريتها. زوينه بزاف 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 تستاهل. ومازال ليا السيروم خصني حتى هو تشري. وهذه ديال الستيم بود كيف ما قلت لكم. انا نوريكم الطريقه ونوريكم منين كنديروا لها الماء ونوريكم كل شيء. وصراحه الله ما غاديش ندوم عليها اللي حاصل، حيت انا دازت عليا بزاف ومنين ما كانش عندي زعما راني مصوبه شعري خرجت واش كنا صغار كنصوبوا الشعر كنبقاو نحنيو الارض ونطلعوا باش يتزعزع. دابا زعما انا راني مصوبه شعري زعما كنبوز عليكم راه شعري مصوب. المهم غير كنضحك معكم. دابا راني بدا كيجيني النعاس. المهم انا نقول لكم نرجع للور، حيت انا راني ديجا راني صوبت درت تجربه وصوبت شويه من هنايا بالستيم بود، وهذه صوبتها بلي بلاك عاديه. خليكم معايا حتى التالي تشوفوا النتيجه اللي غادي تعطي لي سور ولا الستيم بود، وانتم حكموا. خليكم معايا حتى التالي. المهم شوفوا راني دايره قرينات، نغني لكم ماما جابت بيبي. المهم ما عنديش سميتو المقابض كيف ما قلت لكم ديك المره فاش كنت كندير الماسك. راني عندي لاستيكات ومازال ما خرجتش كاع باش نشري المقابض. ودابا راني درت قرينات باش غندير لكم التجربه
ديال لي بلاك عاديه وديال الستيم بود اللي خرجت العام اللي داز اللي قلت لكم عليها. نورمالمون راني صوبت بها دابا، راه صوبت بالستيم بود، ودابا راني خليت غير هاد البليصه وهاد البليصه باش غندير لكم فيها التجربه بسميتو بالستيم بود وسميتو هذا ولي بلاك نورمال. ودابا غنبدا معاكم غنوريهم لكم راني برونشيتهم وكل شيء، وغادي نبدا معاكم نوريكم الطريقه ونوريكم. والله لا انا نورمالمون كيف ما قلت لكم في الاول راني شي العام اللي داز، ولكن دابا فيما ديك المره فاش صوبت بها راني كنت هضرت عليها في واحد الفيديو، ودابا قلت علاش ما نديرش فيديو خاص. والله صراحه الله زوينه بزاف بزاف. انا كنت ديما عندي مشكل في شعري، ديما فاش كنكون معروضه ديما كنبقى بالساعه كتشد لي اليد بزاف لي بلاك عاديه، وإلا مشينا صوبنا هنا شعرنا 20 الاورو كنخرجوا مشنتفين مشعكين، وانا شعري الا ما تخدمش مزيان وكنجي واحد سبيسيال وصوبولي مزيان ما كيتصوبليش، شعري ناشف واخا ماشي حرش ولكن عندي الشعر ناشف. وسميتو صراحه الله هذه هي الحل الوحيد وهي اللي نفعتني بزاف، ولا داكشي قلت نبارطاجيها معكم ويمكن يكون شي حد بحالي معذب. وصراحه ما تندموش واخا الثمن ديالها غالي بزاف، ماشي غالي بزاف ولكن المهم غالي، راني عارفه قاصحه شويه الثمن ديالها وهذاك البرودوي ديالها، ولكن القيمه ديالها اكثر من الثمن ديالها. يعني غتشريوها غادي تجيكم صعيبه وغديروها في الدار، ولكن في التالي غادي تفرحوا بزاف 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 بزاف، ما تبقاش فيكم. نورمالمون انا اللي شفتو كيشوف تسمع الثمن ديالها كيتخلع وكيقول انا ما نشريهاش، ولكن انا من جربتها انا كنصحكم باش تشريوها، نصيحه مني لكم وبانكم ما غاديش تندموا، والله العظيم ما غتندموش. وانا كنهضر معكم بهاد القرينات. المهم انا غندير معكم التجربه وغنديرهم بجوج بهم لي بلاك عاديه والستيم بود. ها نتوما شوف شعري كنبقى يبان لي جوج زغبات منين كان نصوبو ما كيبقاش عندي الشعر كيهبط، عرفتي واعر واكثر اللي شعرو حرش ما يبقاش عنده مشكل بتاتا. المهم انا غندير معكم التجربه، خليكم معايا. مهم ها هما بجوج بيهم راني حطاهم غير في الارض وصافي، حيت عندي واحد المرايه هنايا على ديكشي راني جالسه قدامها. ايوا وكيف ما قلت لكم هذه هي الستيم بود كيف ما وريتها لكم قبيله. ها الستيم بود ديالي، وهنايا كيف ما قلت لكم كندير الماء نورمالمون من الاحسن يكون الماء ديال هذا الماء معدني، بحيث باش ما تعمرناش بالكالكير وهذا وتضيع الى دخلها الكالكير. الا كان الماء الروبيني راكم عارفين غير قرعه كبيره راه كدوز شحال، هي اصلا ما كتطلبش منك بزاف ديال الماء. اصلا شويه كنديرو كنصوب به شعري. المهم الا شتها نشفت كنزيد شويه د الماء، وكيف ما قلت لكم كنشعلها من هنايا من هذه الطريقه هذه. هي في هاد البطونه، ها هما البطونات هنايا عرفتوا واش كيبانوا مزيان، هما 3 البطونات. هاد الفوقانيه انا راني مدوخه هادي تحتانيه فيهم. شتي شحال فيها ديال درجه الحراره؟ 210. كتكون فيها هاد المشيطه الصغيره هذه كتسلك الشعر او ميم طون. و منين نجيو نصوبوها كيجيو هاد السهم خصو يجي لتحت، منين نكون ولا غتحرقوا ولا ما غاديش اصلا ما تصوبوش شعركم. يعني خصني ندير الشعر ونهبط لتحت، هما دايرين الاسهم لتحت جايين ماشي الفوق ماشي العكس، يعني خصو يهبط لتحت. هاي مني غتسخن غادي تبقى تلقحان. هاي دابا راه بدات راه خدامه، وهادي اصلا هادي راه لاصقه في الارض. ها نتوما راه دايرين لها دابا ما نقدش دايرين لها هادوك اللي كيكونوا لاصقين باش ما يدفكش كاع الماء هادوك. دابا منين تخوان نوريها لكم. وشتي فيها الفابور كتبقى تطلق الدخان
بحال كتصوبي بالسشوار نيشان السشوار وما كتحرقش الشعر. انا اصلا كنخاف بزاف نصوب شعري ونعاود كنخاف بزاف، وهذه القديمه مسكينه دوزات معايا حتى هذه. خلاص كنشعلها بهذه الطريقه هذه، وانا غنجهد لها حتى لتالي وانا نخليهم بجوج بهم يسخنوا، وغادي تشوفوا النتيجه ديالهم بجوج بهم والطريقه ديال التصويب ديالهم. هذه صراحه الله ما تعكزوش على التصويب ديال الشعر اللي كيعكز ولا اللي كيتعذب ولا اللي يعني غتمتعوا بهذا المفهوم. حتى اللي ما كيعجبوش يصوب شعره غادي بهذا بالستيم بود غادي يبقى يعجبكم تصوبوا شعركم. زوينه واعره بزاف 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 لواحد الدرجه. انا والله العظيم فين ما نصوب بها شعري فين ما نصوب بها شعري كنفرح نصوب شعري. شحال هادي كنت كنتعذب بزاف، وعلى ديك الشيء دابا قلت علاش لا والله تنولي. واخا كنت هضرت عليها في واحد الفيديو كنت درت نهار كامل، ودابا قلت غنخصص لها فيديو خاص عليها وعلى ديك الشيء راني درتو. صراحه الله زوينه بزاف بزاف بزاف. المهم انا ندير تجربه حداكم وغادي تشوفوا التصويبه ديال لي بلاك عاديه. دابا هما كيسخنوا وغتشوفوهم فيما فاش كتحس بانني غنبدا كتلقى الدخان غنحطها ما غاديش غتحبس وصافي. هما على ما يسخنوا دابا ديجا هادي راه كنبدا بها ديريكتومون ما كنسخنها ما حتى شي حاجه. هادي اللي خصها شويه تسخن وغادي نبدا بهم بجوجهم وتشوفوا الطريقه واعره وتصويبه واعره. ما تبقاش فيكم كاع واخا تصوبوا واخا غاليه شويه وما تبقاش فيكم. انا غنبدا معكم على بركه الله. دابا غادي نبدا معكم بالستيم بود. المهم هذا قلت لكم راه ديجا مصوبه بالستيم بود، وخليت غير هذا وهذا اللي خليتهم مازال ما صوبتهمش. اصلا كيف ما قلت لكم انا راه هذيك الماسك اللي درتو البارح ديجا راه رجدت لي شعري زوين بزاف يعني، وماشي ضروري نصوب بالستيم بود. راه ديجا شعري راه واخا نديرلو غير باتشا نورمالمون انا شعري راه ماشي هكا، شعري مبوكلي. واخا نصوب له غير باتشا راه تسرح ليا ديجا راه مسرح لي. المهم دابا غنبدا معكم بالستيم بود. ها هي، وكيف ما قلت لكم الاسهم يكونوا لتحت ما يكونوش الفوق الاسهم. ولي غاسين حيت هي غليظه شوفوا كيديروا لي غاسين باش تخدموهم. غادي كتهبطوا وتطلعوا. غنهبط هكا وغادي نولي نطلع هكا شي 2 مرات ولا 3 هكا ونهبط بشويه. انا شعري مازال شويه فازق، انا كيف ما قلت لكم هاد البلاصه باش نخدم الجدر كنديرها هكا كنهبط ونطلع باش نخدم الجدر. حيت هي غليظه. انا في الاول ما كنتش كنعرف نخدم بها الجدر وكنت كنتعصب. دابا وليت كنفهم لها صافي. غير انا شعري فازق، اما انا نورمالمون الا بغيت ما نعاودش. دابا راه شعري راه كان فازق. نسيت قبيله ما حليتوش ايوا هذا نسيت ما حليتوش خليته ملوي وبقى فازق. غنخليه هذا اللور وهذا القدام باش نشوفوا بلاتي النتيجه. كيف ما قلت لكم كندير نخدم الجدر على هذه الطريقه. ما تخافوش ما تحرقوش، ولكن راه الا صوبتو بها بالعكس راه كتحرق. هاد الجهه هادي راه كتحرق الا جات في الجدر راه تشوطتني ديك النهار. هاد الجهه هادي لا، اللي الاسهم يكونوا ديما لتحت. دابا نخدم الجدر قلنا حتى كنقيس. دابا راني كنقيس الجلده راسي راني كنحطها على الجلده، ولكن غير حطها خفيفه ونرجع عاود نحطها ونرجع هكا باش كيتخدم لي الجدر وعاد نهبط. انا براسي راني عاد فهمت لها السيستم ديالها، راه ما كنتش كنفهم لها مزيان. الجدر كان ديما كنخليه بلا تصويب. صافي
خلاص الكريم ديالها هو عارفين هو راني حاطه حدايا التخربيق ديالها ديالها عرفت فين درتو بلاتي نوريه لكم. راني مازال لي السيروم ديالها مازال ما شريتوش. زوينه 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 حتى لواحد الدرجه ما توقعوهاش ما تخلعوش. عرفتي الصوت العذاب بلا مقابض العذاب الشديد. صويب والوقت ما كتاخدش منكم بزاف الوقت كاع. ما كيف ما قلت لكم الجدر كنوصل حتى للجدر ونرجع بلكن ما نبقاش جالسه نحط ليه دي بلاك حتى الجدر ونرجع ونهبط بشويه. بلا ما مشط بلا والو حيت ديجا فيها المشطه ديالها. بعض المرات كيكون ناشف عندي بزاف دابا راني دايره واحد الماسك زويون. من بعد المرات ملي كيكون لي ناشف كنحط مشطه لتحت ونبقى نهبط بالمشطه كنمشط او ميم طون نصوب فيها ولكن هي ديجا فيها المشطه ديالها. سي بون صافي. الجدر ونهبط نخدم الجدر عاوتاني ونهبط. راه دابا شعري فازق نورمالمون مخصوش يكون فازق لي مع لي بلاك راني عارفه ولكن اما عرفتي تهبيطه وحده ما نعاودش شي كيولي نازل الزغبه كتولي نازله بزاف بزاف بزاف. ما قلت لكم دابا راه باين لكم شويه بحال اللي مش نتف حيت ما ناشفش حيت فازق بحال اللي كينشف وعاد كيتخدم. هي بدل هي لافونتاج اللي فيها الزغبه كتولي مطلوقه ماشي بلا بلاك كتبقى الزغبه كتبقى بحال اللي واقفه ماشي انا ما كتعجبني الصوبه ديال البلاك الزغبه ديالي كتجي واقفه ما كتجيش هابطه لطيطبه. هذيك الشيء ما كنتش كنحمل بلا بلاك ما كنتش كنحمل وما كتحرق الشعر بيان سور ما نحاولوا على شعرنا ماشي نقولوا ما كتحرق الشعر هذا نعطيوها لاطاك ولكن راه اي حاجه اللي فاتت الحد ديالها راها مزياناش ولكن هي موان بعدا بحال موان على البلاين الجدر ونهبط. سمعتوش حيت فازق حيت فازق كيدير انا ارتحيت وشحال كنت معذبه تكون عندنا شي مناسبه ولا شي حاجه شحال كنتعذبوا جا عند الكوافوره وتسناي نهار و 20 الاورو كتخرجي معصبه كتخرجي شعرك مشاكك كتقولك انت شعرك اللي ناشف شعرك ما كتهمها هي اصلا ما كتعرفش تتصوب
كتلقاها عاد كتعلم وتقول لك انت شعرك اللي ديري له ماسك وديري له سوان سوان فيزاج، ديري له اجي عندي ندير لك ليه كيغاتين واجي كنقولها واخا ما هي راه زعما كتعرف تصوب حنا اللي ما كان. المهم هذه هي التصويبه، بالرغم من انني قلت لكم راه شعري فازك. شوف شتي الزغبه كي دايره، شتي الزغبه كي كتبان. كيف ما قلت لكم منين كنكون مصوبه ملي كيكون ناشف راه ما كنعاودش هاد المعاوده دابا اللي راني كنعاودها دابا. اما مع الاخرى راه وقيلا الشعر راه ما غاديش يتصوب لي كاع حيت شعري فازك. هاد راه بعدا ديجا راه كتنشفو راني عارفه ما مزيانش نصوب الشعر فازك لي بلاك، ولكن ما ندير، ما عنديش الوقت صافي. سالينا بالستيبود بلاتي غندير له سيروم وغادي نعاودو. شتي كي كيولي هابط هانتوما. دابا غادي نصاوب لكم بهادي نطفي الريطه. دابا غنصاوب بهادي. شفتو شحال الوقت درت في هادي، راه خليت قدا قد هادي. نرجع هاد اللور لا خليتنا غير شويه. المهم غير هاد شويه ويا ربي تخدموا لنا. انا راه خليت بزاف، غير هاد شويه ويا ربي تخدموا لنا دغيا. انا عاودو دو فاسون مي وراه سخونه بزاف هادي اكثر من الاخرى من قبيله منين درتها. هي غنخدم بها لي راسي بنفس الطريقه، مازال محتفظه عليها، كتعجبني في لي بوكل. واخا مبقيتش كنصوب بها شعري ولكن كتعجبني كنبوكل بها شعري. خليت هنا غير شويه ديال الشعر، يعني سحب لي راني فرقت الشعر خليت بزاف ولكن خليت هنا غير شويه. شتي اللي قلت لكم لي بلاك الزغبه كتجي واقفه ما كتجيش بحال هادي نازله. شتي ها اللي كيعجبني في الستيمباد. الشعر كيبان بحال اللي تقولي شعرك رطب، ماشي راكي دايره باينه راكي دايره. انت شتي كيبان بحال اللي شعرك رطب. خلق الله خليت جوج زغبات. المهم واخا هكاك غنديرو بها تجربه. صافي جيت بحال اللي دايره بابيليز، حيت درت له واحد الماسك وديك الماسك زوين بحال كيغاتين، ودابا منين لويتو ولا اللي بحال اللي دايره البابيليز. هانتوما بديت تقولوا راهي ما خدمتيش مزيان، راه خدمتها مزيان تاني. عاد انا غير جوج ضربات وهاد القدامي راه خفيف دغيا كيتخدم، وهنا خدمتها حتى هي مزيان باش ما تقولوش لا يمكن ما خدمتيهاش مزيان. وعاد راه سخون هاد لي بلاك هادي راه طايبه من قبيله وهي مشعوله. شوف ما رايكم في الفرق؟ نزيد نعاود على بالي تقولوا نتي ما خدمتيهاش مزيان. عاد هذا راه زوين عندي انا هادي.
شتي هنا راه بزاف ديال الشعر ودغيا دغيا صوبته. وشوفوا هنا هذا ما عرفتش كيبان لكم نشوف فيا هذا ما عرفتش كيبان لكم مزيان. شتي فرق واسع. شوفي الزغبه كي كتكون دايره هنايا نازله هانتي الزغبه بحال اللي الشعر رطب. شوفوا هنايا كيبقى ديك تشنتي. دابا انا نمشي غير شويه نمشي من هنايا راه غادي يتنفخ لي ما كيبقاليش. دابا ها هو دابا محدو سخون ها هو نازل ولكن راني غنجلس به غير شويه غادي يتنفخ لي غيولي منفوخ. دابا كيف ما قلت لكم راني دايره واحد الماسك زوين اما سينو راه حتى هاد التصويبه هادي ما تصوبليش. وهذا هانتا شتي راه كيبقى لي هكا واخا ندير ما ندهنو ما نديرلو لا ماسك لا حتى شي حاجه كيبقى لي رطب. المهم انا جربتها معكم شوفوا ما عرفتش باين لكم الفرق النيشان. المهم انا جربت معكم الستيمبود وهذا باش لكان شي حد محاصل حيت انا راه كنت حاصله في الاول بزاف قبل ما نشريها وكنت باغيه ضروري شي حل حيت حنا في فرنسا هنايا في اوروبا بصفه عامه كنتعذبوا بزاف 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 وراه الناس عارفين هنايا. دابا حتى في المغرب ولينا كنتعذبوا صراحه الله. في المغرب باش تلقاي كفوره مزيانه صعيبه بزاف ما بقاش بحال شحال هادي. وسميتو باش انا العام اللي داز راه كنت شريتها ومهم بعتها لخوتي ودابا جلست عام كله وانا معذبه تعذبت بزاف. ودابا راني عاد حن ليا الله ودابا راني عاد عندي لي بلاك ديالي الحمد لله. وسميتو والله صراحه الله ما تندموش عليها واخا الثمن ديالها كيف ما قلت لكم شويه قاصح ولكن انا كنصحكم بها اللي عنده معذب. المهم اللي كيعجبو يدير البروشينغ بزاف واللي راني عارفه البنات بزاف كاين اللي كيقرا ولا اللي كيخدم. هذه نصيحه من ليكم الستيمبود الصراحه الله واعره وما غاديش تندموا غتاخدوها ما غاديش تندموا. المهم الا بغيتو شي اسئله ولا الثمن ديالها هو سميتو انا نورمالمون دابا جاتني غير كادو والعام اللي داز كنت شريتها ب40,000 ريال. وهاد العام هذا يمكن يكونوا نزلوا فيها انا باش ما نكذبش عليكم ونقول لكم راها مازالت ب40,000 ريال يكونوا نزلوا فيها. وسميتو البرودوي ديالها وقيله بالكريم اللي كنديرو قبل من الكريم ابخي ديال اللي كيبروتيجي الشعر وداكشي وقيله ب20 اورو. والسيروم ديالها يمكن ب15 اورو ولكن واعر. عرفتي الكريم ديالها منين كنديرو دابا راني درتو باش راه شعري نازل راني درتو باش حتى هنايا جا زوين. شتي هو تشنتف لي دابا ديجا شتي هو تشنتف هو هذا بقى نازل وهذا ها نتوما لا ديفيرونس. شو هنايا راه هنايا هذا راه بدا كيطلع لي في السما وهذا بقى نازل هذا كيبقى نازل نيشان وهذا هو بدا كيتنفخ لي دابا كيتنفخ لي في بلاصه كيتنفخ. مهم وسميتو قلت لكم السيروم ديالها كيدير ب15 اورو والماسك كيدير ب20 اورو. انا مازال ما شريتش السيروم عندي غير هذا ديال السيف زوين حتى هذا ولكن السيروم ديالها احسن غير نقيطه. انا المهم دابا كنديباني بهذا السيروم ديالها غير نقيطه صغيره حيت كيرجع عرفتي كيرجع الشعر دهني. حتى الماسك ديالها غير نقيطه صغيره انا النهار الاول ما عرفتش ودرت نقطه شويه كبيره ودرت شويه بزاف وهذا هو رجع لي اليدين مليسين ورجع لي شعر مليس يعني غير نقطه صغيره بركه غير نقطه كافيه. المهم صراحه الله ما غاديش ندموا عليها غتاخدوها على حسابي. ومهم ولا بغيتو شي اسئله قولوها ليا في لي كومونتير وغادي نجاوبكم عليها. وغادي نسد الفلوق ديال اليوم هنايا نتلاقاو فلوق وغادي نسد الفيديو ديالي هنايا ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم كنبغيكم كنحماق عليكم باي باي.